اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. خلقت ربنا فسويت، وقدرت ربنا فهديت، وأمت وأحييت، وأغنيت وأقنيت، وأطعمت وسقيت، وعلى عرشك سبحانك استويت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ لنا منك إلا إليك. اللهم لك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق وقولك الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك حاكمنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. فاغفر لنا يا ربنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، لا إله إلا أنت ذو الفضل العظيم. اللهم لك الحمد بما خلقتنا، ولك الحمد بما رزقتنا، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما علمتنا، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، وجمعت فرقتنا، وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. لك الحمد بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، لك الحمد بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كما نقول، لك الحمد خيرا مما نقول، لك الحمد بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، لك الحمد كله وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر كما ينبغي لعظيم رحمتك وسعة غفرانك. اللهم لك الحمد السرمد حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأبد، كما ينبغي لك أن تحمد. لك الحمد وترا، ولك المن فضلا، ولك الحمد شكرا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كله وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. سبحانك وبحمدك، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ذي الفضل والكرم، سبحان ذي القدرة والنعم، سبحان ذي العظمة والكبرياء، سبحان ذي الجبروت، سبحان ذي الملكوت، سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان الله وبحمده،
سبحان الله العظيم، سبحان من دبر الدهور، سبحان من قدر الأمور، سبحان من علم هواجس الصدور، سبحان من بسط الأرض ومهد، سبحان من رفع السماء بلا عمد، سبحان من نور النور فشعشعه، سبحان من أجرى الماء فأنبعه، سبحان من سن الدين وشرعه، سبحان من سن الدين وشرعه، سبحان من قدر الرزق ووسعه، سبحان من لا شريك له ولا إله معه، سبحان من عز فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع، سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم العزيز الذي لا يرام، الجبار الذي لا يضام، ذي الجلال والإكرام، ذي الجلال والإكرام، ذي الجلال والإكرام، القيوم الذي لا ينام، القيوم الذي لا ينام، الملك القدوس السلام، الملك القدوس السلام، اللهم يا من لا تراه في الدنيا العيون ولا تحيط به الظنون، يا من يعلم عدد مثاقيل الجبال ويعلم عدد مكاييل البحار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره، تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد، وبسطت يدك فأعطيت فلك الحمد، وجهك أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطية وأهناها، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر وتكشف الضر، وتشفي السقيم، وتغفر الذنب العظيم، وتغفر الذنب العظيم، وتقبل التوبة، وتقبل التوبة، ولا يجزي بآلائك أحد، ولا يبلغ مدحتك قول قائل، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا من تنزه عن الشبيه والنظير، وتعالى عن المعين والوزير، وتقدس عن المساعد والمشير، يا حليما على من عصاه، يا قريبا ممن دعاه، يا غنيا عمن تناساه، يا من لا يضيع من تولاه، يا من لا يعطى من منعه ولا يمنع من أعطاه، يا مقيل العثرات، يا غافر الزلات، يا فاطر الأرض والسماوات، يا فاطر الأرض والسماوات، يا من لا تختلف عليه اللغات ولا تشتبه عليه الأصوات، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أسرع الحاسبين، يا أحكم الحاكمين، يا مهد يا ولي يا ولي المهتدين ومرشد الحيارى والضائعين، يا من بيده نواصي العالمين،
يا من لا يضيع أجر المحسنين ولا يهدي كيد الخائنين، يا من إذا وعد وفى، يا من إذا وعد وفى وإذا أوعد عفا، يا من إذا وعد وفى وإذا أوعد عفا. إن تغفر اللهم تغفر جما، وأي عبد لك لا ألما. إن تغفر اللهم تغفر جما، وأي عبد لك لا ألما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، كما جمعتنا في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك، فاجعل اجتماعنا الأخير في جنات عدن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا جميعا في جنات ونار، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل، ونسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره، اللهم وظاهره وباطنه. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من وساوس الصدر، ومن شتات الأمر، ومن عذاب القبر، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وكلنا ولا تكن علينا، واختم بالصالحات أعمالنا، واشف اللهم مرضانا، وبلغ فيما يرضيك آمالنا، وارحم ضعفنا، واجبر كسرنا، ولا تخيب اللهم فيك رجاءنا. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه،
اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت زلله وإجرامه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعلنا في موقف القيامة آمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم خص منهم الآباء والأمة. اللهم خص منهم الآباء والأمهات إلى ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا بهم في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اجزهم عنا خير الجزاء، اللهم تول جزاءهم يا أكرم الأكرمين. اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم املأ حياتنا بالسعادة، واجعل موتنا في سبيلك شهادة، واكتب لنا الحسنى وزيادة، وآت كل واحد منا مراده يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قد رفعنا إليك أكف الضراعة، فاجعلنا برحمتك من أهل الحوض والشفاعة، وآمن فزعنا يوم تقوم الساعة. اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم كدهم وامكر بهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم أيم نساءهم ويتم أطفالهم، واجعلهم غنيمة للمسلمين. اللهم لا ترفع لهم راية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في دورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وأعل به دينك. اللهم وفقه لهداك، واجعل عمله في رضاك، وهيئ له البطانة الصالحة التي تعينه على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعله عبدا تقيا، هاديا مهديا، راضيا مرضيا، وكن به يا رؤوف يا رحيم حفيا.
اللهم وفق ولاة المسلمين للعمل بكتابك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم اجعلهم رحمة على شعوبهم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نبينا محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد ما اختلف الليل والنهار، وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار. اللهم صل على محمد يا حي يا قيوم، وصل على محمد ما ظهرت النجوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.